هاي احنا هلا هون في بناء قديم. هاي كمان غراب فوق. صراحة بناء قديم. مش عارف ايش كان هذا. كل شيء حواليه أبنية حديثة كمان، بس هو بناء قديم. ايش كان هذا؟ شكله خان. أبنية قديمة. وسط مسوينه وحافظين عليه. بصراحة أشوف هذا المبنى يعني رائع جدا وسط الأبنية الحديثة كلياتها. شوف هذا بناء محافظين عليه بهذا الشكل، سبحان الله. طيب يلا احنا خلينا نروح هلا الموقف. تعالي حبيبتي. يلا.